أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Let me repeat. الدرس 88. الدرس الثامن وثمانين. ثمانون. التدريب الثاني. التدريب الثاني. استمع وأعد. استمع وأعد. بر، بر، بور، بور، سد، سد، سود، سود، فل، فل. سود، سود، سد، فل. سود، فل، فول، فول، عد، عد، عود، عود، حر، حر، حور، حور، حت، حت، حوت، حوت، جد، جد، جود، جود، در، در، دور، دور، تمت، تمت، تموت، تموت. التدريب الثالث. التدريب الثاني. ثالث. التدريب الثالث. استمع وأعد. استمع وأعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج. والسماء ذات البروج. واليوم الموعود. واليوم الموعود. وشاهد ومشهود. وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود. قتل أصحاب الأخدود. النار ذات الوقود. النار ذات الوقود. إذ هم عليها قعود. إذ هم عليها قعود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. فيها سرر مرفوعة. فيها سرر مرفوعة. وأكواب موضوعة. وأكواب موضوعة. ونمارق مصفوفة. ونمارق مصفوفة.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون والذين هم على صلاتهم يحافظون والطور والطور وكتاب مسطور وكتاب مسطور في رق منشور في رق منشور والبيت المعمور والبيت المعمور والسقف المرفوع والسقف المرفوع والبحر المسجور والبحر المسجور في سدر مخضود في سدر مخدود وطلح منضود وطلح منضود وظل ممدود وظل ممدود يا ناصر. نعم. Repeat what you hear. الوحدة الخامسة عشرة. الوحدة الخامسة عشرة. الصحة. الصحة. الدرس 32 بعد 100. الدرس 32 بعد 100. ثانيا، فهم المسموع. ثانيا، فهم المسموع. التدريب الأول. التدريب الأول. استمع إلى الحوار. استمع إلى الحوار. ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب. ثم ضع علامة الصحيح في المرقم المناسب. So you have two options. You need to tell me which picture, okay? أوكي. 1. لماذا حضرت اليوم إلى المستشفى؟ حضرت لمقابلة طبيب الأسنان. أي سورة؟ Okay, pardon. Ya kwanza, the first one. السورة الأولى. السورة الأولى. نعم. 2. بما تشعر؟ أشعر بألم شديد في أذني. السورة الأولى. 3. هل قابلت الطبيب؟ نعم، وفحص القلب والصدر.
السورة الأولى. 4. ماذا طلب الطبيب منك؟ طلب مني ممارسة الرياضة. السورة الثانية. Sanchez theory. نعم. التدريب الثاني. Repeat. التدريب الثاني. استمع إلى السؤال. استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. ثم ضع الرقم في المناسب. So you have all these رقم options. You need to tell me which picture. Okay? المناسب. 1. بما تشعر؟ Which picture? 1. بما تشعر؟ Which picture? You have 8 pictures Which here. picture? Um, um, the second one. This one. Okay. ها. 2. لماذا حضرت إلى الجامعة؟ لماذا حضرت إلى الجامعة؟ أي سورة؟ واو. صحيح. 3. لماذا تغيب صديقك؟ لماذا تغيب صديقك؟ I don't know. Jim? زا. شكرا. Okay, he is in the hospital, sick. 4. ما وزنك؟ نعم. ما وزنك؟ با. 5. بما نصحك الطبيب؟ بما نصحك الطبيب. بما What did the doctor advise you? Doctor advised me to do exercise. Gym. Okay, in the gym he is wearing dress for exercise. 6. كيف ذهبت إلى المستشفى؟ تيتا، كيف ذهبت إلى المستشفى؟ By the ambulance. We can use this one. Za. Okay, so for 3 we will use ha. And for this one we use this one. 7. ما سبب ارتفاع الضغط؟ ما سبب ما سبب I don't know, ارتفاع sir. ضغط? What is the reason of your high blood pressure? ألف. Okay. 8. أي طبيب تريد؟
أي طبيب تريد؟ I want dentist. دال. Mr. Yassini, نعم. repeat whatever you hear. Yes. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع إلى الفقرة استمع إلى الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. شعر أحمد بألم شديد في أسنانه. Can you repeat this question? شعر. Just repeat the audio. Don't look at the question. Shara Ahmadu bi'alamin fi asnan. بما شعر Don't أحمد. look at the question. Just repeat the audio. Yeah. Shara Ahmad bi'alamin fi asnane. شعر أحمد في ألم في أنفي. أنفي. Asnani. أسنامي. نعم. أحمد لا ينام في الليل من الألم. أحمد شعر بالليل بألم. No. استمع إلى الفقرة استمع إلى الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. شعر أحمد بألم شديد في أسنانه. شعر أحمد في ألم شديد في الأسنان. بألم شديد. بألم شديد بأسنان. في أسنانه. في أسنانه. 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 Not me. It is ne. Noon he ne. أسنان like أسنان. Asnanihi. His teeth. أسنانه. Okay. أسنانه. أحمد لا ينام في الليل من الألم. أحمد لا ينام للألم في الليل. لا ينام في الليل لا ينام في الليل بسبب ألم. بسبب ألم. في الصباح ذهب أحمد إلى المستشفى. في الصباح ذهب أحمد إلى المستشفى لمقابلة طبيب الأسنان. لمقابلة طبيب الأسنان. فحص طبيب الأسنان أسنان أحمد. فحص طبيب أسنان الأحمد. هي سليمة. هي سليمة. طلب الطبيب من أحمد تناول الدواء بعد الطعام. طلب طبيب من أحمد تناول الدواء بعد الطعام. تمام الدواء بعد طعام. بعد الطعام. ونصحه بالراحة 3 أيام في البيت. ونصحه بالأيام. ونصحه بالراحة 3 أيام. ونصحته بالراحة 3 أيام.
وأن يترك القهوة والشاي والسكريات. وآيته what was before the السكرية ويتركه مية القهوة الرقاب والسكرة والسكريات. وقهوة. Miss Khatija. نعم. التدريب الثالث. التدريب الثالث. استمع إلى الفقرة استمع إلى الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. ثم أجب عن الأسئلة. شعر أحمد بألم شديد في أسنانه. شعر أحمد بألم شديد في أسنانه. أحمد لا ينام في الليل من الألم. أحمد لا ينام في الليل من الألم. في الصباح ذهب أحمد إلى المستشفى. في الصباح ذهب أحمد إلى المستشفى لمقابلة طبيب الأسنان. لمقابلة طبيب الأسنان. فحص طبيب الأسنان أسنان أحمد. فحص طبيب الأسنان أسنان أحمد. هي سليمة. هي سليمة. طلب الطبيب من أحمد تناول الدواء بعد الطعام. طلب الطبيب من الأحمد تناول الدواء بعد الطعام. ونصحه بالراحة 3 أيام ونصحه بالراحة 3 أيام في البيت، في البيت، وأن يترك القهوة والشاي والسكريات. وأن يترك القهوة والشاي والسكريات. No. Sanchez, نعم. you will not repeat the audio, but you will just tell me the answers, okay? Oh, yes. التدريب الثالث. استمع إلى الفقرة ثم أجب عن الأسئلة. شعر أحمد بألم شديد في أسنانه. Tell me the answer for first question. بما شعر أحمد لدي الألم في الأسنان. في الأسنان. أسنانه. في أسنانه. في أسنانه. أحمد نعم. لا ينام في الليل من الألم. في الصباح ذهب أحمد إلى المستشفى. متى ذهب إلى المستشفى؟ في صباح. لمقابلة طبيب الأسنان. فحص طبيب الأسنان أسنان أحمد. ماذا فعل الطبيب لأحمد؟ ماذا فعل الطبيب أحمد؟ He examined his teeth. فحص أسنانه. فحص الأسنان. أسنانه. فحص الأسنانه. هي سليمة. كيف أسنان أسنان أحمد؟ كيف أسنان أحمد؟ هي سليمة. طلب الطبيب من أحمد تناول الدواء بعد الطعام ونصحه بالراحة. ماذا طلب منه الطبيب؟
Mana kalaba? What did the doctor ask from him? Doctor asked him to eat medicine after the food, to eat the meal. He asked him to avoid No, no, sukari. no. He asked him to take medicine after the meal. سأل الطبيب طلب منه الطبيب أن طلب يتناول الدواء بعد الطعام. الدواء بعد الطعام. He must take ثلاثة medicine after the food. Yes? Yes. أيام في البيت، وأن يترك القهوة والشاي والسكريات. بما نصحه الطبيب. What did the doctor advise him? To avoid sukari والقهوة والشاي. And to rest for 3 days. يترك يترك القهوة والشاي والسكريات. يترك القهوة والشاي والسكريات. ياسيني. نعم. ياسيني. المرأة لا تقود. الأولاد يقرؤون. الأولاد يقرؤون. النساء لديهن أرز. لديها كلب. لديها كلب. هما أخضران. هم يأكلون تفاحا. لديه قطة. لديهما لديهما أخضر. هم يأكلون تفاحا. هما أخضران. وأخضران. هما أخضران. هما أخضران. هما أخضران. هم يأكلون. هم يأكلون. هو نائم. هو أزرق. الجواد يجري. هو أزرق. هو أزرق. هو أزرق. هو أزرق. هو يأكل شطيرة. هو يأكل شطيرة. هي معلمة. الولد نائم. السيارة خضراء. هي معلمة. هي معلمة. هي معلمة. الرجال يأكلون. الرجال يقولون. إذا ناصر. نعم. الزهور كبيرة. هو معلم. الأولاد يأكلون. هو معلم. هو معلم. هو معلم. هو شرطي. هو شرطي. مساء الخير. ليس بين الزهور بلاستيكية. البنات يجرين. البنات يجرين. البنات يجرين. البنت تمشي.
البنت تمشي. هما يطبخان. الولد يأكل. هي تطبخ. هما يطبخان. هما يطبخان. هما يطبخان. البنت تسبح. البنت تسبح. خبز. قهوة. هذه تفاحة. هل هو يأكل تفاحة؟ هم طلاب. هم طلاب. هم طلاب. لديه كتب. لديه كتب. Then chase daily. نعم. الولد يمشي. الولد يمشي. Dios mío. Jawad. Jawad. Yaw. هو يأكل شجرة. الولد ماشي. الولد يجري. يشري. البنات يشربن. البنات يشرب. هو يأكل بيضة. هو يأكل بيضة. بيضة. الرجل يطبخ. الرجل يطبخ. الامرأة المرأة تقرأ. المرأة تقرأ. هذه كتاب. هذه قطة. هذه تفاحة. هذه تفاحة. هو يطبخ. هو يطبخ. هم يسبحون. هم يسبحون. هم يكتبون. هم يكتبون. يكتبون. هذا قلم. هذا قلم. هي تشرب هي ماء. تشرب ماء. هذه بيضة. هذه بيضة. Miss Sarah. Yes, Ustad. الطبيب يكتب. تفاحة. ماذا تفعل؟ تفاحة. تفاحة. نحن طالبات. معلماني. نحن معلمان. نحن معلمان. هي تشرب. لدي شطيرة. القطة نائمة. لدي شطيرة. لدي شطيرة. لدي شطيرة. لدي قلم. لدي قلم. ماذا لديك؟ هن يكتبن. هما نائمان. ماذا لديك؟ ماذا لديك؟ ماذا لديك؟